cuando van los bailes, cuca de la fiesta, y aunque no la invite. تحياتي لكم. اليوم راح اخذكم برحلة بعيدة، رحلة طويلة نعبر فيها القارات إلى قارة أمريكا الجنوبية، وتحديدا راح نكون في المكسيك في منطقة جميلة جدا وهي سان ماركوس، وراح نروح في سان ماركوس إلى قرية لابازولا. هذه القرية التي تحتوي على نساء يعشقن الطين. تعالوا معي، خلونا نشوف نساء يعشقن الطين. من الصباح الباكر يخرجنا 4 نسوة إلى أحد الأودية في المكسيك، فهم لا يبحثون عن الأكل أو الشرب أو للتنزه، ولكنهم يبحثون عن الطين. وعندما يجدون مكان يحتوي على الطينات الجيدة يكون ذلك هو قمة السعادة. ثم يبدأون عن التنقيب مع الطينات، وبعد الانتهاء يحملن الطينات على رؤوسهن عائدين إلى المنزل. وفي المنزل يبدأنا بإعداد الطين، إضافة الماء وتنظيف الطين من الشوائب. وهناك أجيال في هذا العشق، فالبنات الصغار يولدن مع الطين في طفولتهن. ويتعاون الجميع في إعداد الطين والبدء بعجن الطين مع المواد التي تساعد على أن يكون الطين ذا مرونة. ثم يجمع الطين في أماكن مخصصة وبطرق بدائية، حيث يضاف إليه بعض المواد التي تجعل الطين ذا مرونة وسهولة في التشكيل. وبعد ذلك تبدأ النساء أصحاب الخبرة بتشكيل الأواني بطرق بدائية دون وجود أي معدات. لكن الطينات بطبيعتها يوجد بها الكثير من الشوائب. يذهبن النساء بعد فترة إلى الطبيعة للبحث عن الطينة الحمراء المميزة التي يطلع بها الشكل الطين. فهم يعتبرون هذا الطين كالذهب، ويعتبرونه كالكنز. عندما يجدونه يكونون في قمة السعادة والفرح. وهنا تكون قمة السعادة بالحصول على الطينة الحمراء المليئة بأكسيد الحديد. يحملنا بعد ذلك الطينات بسعادة راجعين إلى القرية حتى تبدأ مرحلة أخرى بإعداد الطينة الحمراء لطلاء الأشكال الطينية. وهنا تبدأ مرحلة تلوين الشكل الطيني في الطينة الحمراء وصقله حتى يصبح ذا لون جميل يمتاز فيه أهل المكسيك. أما المرحلة الأخيرة هي مرحلة الحريق، حيث يعتمد حريق الأشكال الطينية على الخشب الموجود في القرية. كوكا لا لوكيتا es todo un personaje, pues allá en Colima no hay con quien no encaje. La chifladita, la chifladita, ay pobre cuquita. Todo
todos la queremos y la respetamos. Cuando va a los bailes, con ella bailamos. La chifladita, la chifladita, ay, pobre Cuquita. Cuando va a los bailes, Cuca abre la fiesta, y aunque no la inviten, al mundo alegre está. La chifladita, la chifladita, ay, pobre Cuquita.